قدم بطولة أخرى وقام بإسقاط أحد الطائرات حاولت الاختراق الحدود الجزائرية في ليالي من ليالي الفاتح من أفريل 2025 جوايه 12 تاع الليل. وحدة من الدفاع الجوي التابعة للجيش الوطني الشعبي الجزائري تمكنت من رصد وإسقاط طائرة بدون طيار ومسلحة أيضا المسماة بيرقدار. هي طائرة تركية أمريكية اخترقت المجال الجوي الجزائري على بعد 2 كيلومتر، وهذه صارت في مدينة زواطين لجيع الحدود. الجيش الجزائري أثبت الجاهزية في حماية السيادة الوطنية الجزائرية والقدرة على حماية الحدود من كل عدوان. الجيش تاعنا راهم يحسبوا له 1000 حساب، من أحسن الجيوش الإفريقية. هذا راجع للتطور الملحوظ المنظومة الدفاعية والكفاءة ديالو. كل هذا يذكرني بواحد المقولة يقولوها الجزائريين: تتعدى حدودك ينتهي وجودك. نتمنى من كل جزائري شاف الفيديو يكتب في التعليق تحيا الجزائر ودعمنا بالاشتراك.